كان يا مكان يا سادة يا كرام، كان في زمان بنت جميلة اسمها سندريلا. كانت يا رورو، هو انت هتحكي لنا قصة سندريلا ولا ايه؟ كلنا عارفينها. بس اكيد طبعا انا مش جاية احكي لكم قصة سندريلا اللي كلنا عارفينها وبتتوارثها الاجيال. انا جاية اقول لكم على مين هي سندريلا الحقيقية، وايه هي القصة الحقيقية لسندريلا. قصة سندريلا اللي احنا عارفينها وبنتكلم عليها ولسه حكينها دلوقتي، دي أول مرة نشرها الكاتب الفرنسي شارل بيرو، وكان مقالش على مصدر الإلهام بتاع القصة دي. وبعض المعتقدات اتقالت إن هي أسطورة صينية قديمة. بس أنا جاية النهاردة أقفلكوا الكلام ده وأقول لكم على مصدر أو القصة الحقيقية لسندريلا. تتخيلوا بقى إن أصل القصة هي مصرية قديمة 100%، وإن سندريلا هي القصة الحقيقية لرادوبيس المصرية. تعالوا أقول لكم الحكاية. رادوبيس المصرية هي بنوتة جميلة كانت عايشة مع باباها وبابتها، ومامتها ادتها حذاء من الجلد شكله رقيق وجميل جدا. بعدها والدتها توفت، بس باباها اتجوز واحدة تانية وخلف منها بنتين. طبعا العمر تقدم بيهم وجه الأمير الجميل أحمس التاني اللي عمل حفلة عشان يختار زوجة ليه. بس طبعا مرات الأب رفضت إن هي تاخد راتوبيس معاها الحفلة، فضل إن الأمير يختارها وما يختارش حد من بناتها. فقالت لها هتفضلي قاعدة في البيت، طبعا لأن مرات الأب كانت بتعامل راتوبيس على إنها الخادمة واللي هي مش أخت لبناتها. وفعلا رادوبيس بتفضل قاعدة في البيت وبتكون حزينة جدا وبتفتكر مامتها، وبترجع تفتح ذكرياتها وبتطلع الحذاء الجلد اللي مامتها كانت مديهولها. ويجي الغراب ياخد الحذاء ده ويروح رميه على راس الأمير. طبعا الأمير بيعجبه الحذاء جدا وبيقرر إن هو يشوف مين صاحبة الحذاء دي علشان قرر إن هو هيتجوزها. ومن هنا بتبدأ قصة العدالة، لأن لما الأمير بيبعت الخادم بتاعه علشان يقيس الحذاء بتاعه لكل الفتيات، كانت زوجة الأب رافضة إن هي رادوبيس إن هي تقيس الحذاء بحجة إن هي خادمة. وساعتها الخادم قال لها مفيش فرق ما بين بنت أمير والخادم. وطبعا رادوبيس هي الوحيدة اللي بتطلع في المدينة بيطلع الحذاء على مقاسها، أنا مش عارفة ازاي بس هي القصة بتقول كده. وساعتها الأمير بيقرر إن هو يتجوز رادوبيس ويعاقب مرات باباها على اللي عملته. ورادوبيس بتكون من أهم الشروط عشان يتم الزواج العفو عن مرات الأب، وده لأن التسامح اللي انت لما بتيجي تسامح حد أذاك بيخلص النفس البشرية من كل شر موجود فيها. وقصة رادوبيس وأحمس الثاني هي قصة موجودة ببردية تشستر بيتنج اللي موجودة في المتحف البريطاني لحد دلوقتي، ودي المصدر الأساسي والإلهام الأصلي لقصة سندريلا. وطبعا من ضمن الحاجات اللي بتأكد إن قصة رادوبيس هي القصة الأصلية لسندريلا اللي ذكره المؤرخ اليوناني هيرودوت عن تاريخ مصر، بس هو حرف شوية في القصة الأصلية وقال إن رادوبيس هي يونانية وإن هي كانت بتعمل خادمة، وده مش موجود في البردية الأصلية. وبالله الكاتب الإنجليزي بروكس بانيك أول ما كتب قصة رادوبيس الحقيقية زي ما هي موجودة ببردية تشستر بيتي اللي موجودة في المتحف البريطاني في كتاب بيسمى قصص الفراعنة عبر الرسول، يعني سندريلا طلعت رادوبيس المصرية، يعني سندريلا مصرية.